السلام عليكم حبيباتي متتبعاتي. عندنا لهنا حلوة الليمون. راح نبداو على بركة الله في المقادير. عندي لهنا سكر رطب، عندي لهنايا زبدة خميرة، نصف كأس زيت، نصف كأس سكر، عندي زوج تاع نشا، عندي مبشور ليمون، عندي عصير ليمونتين، عندي 4 بيضات ورشة ملح. راح نبداو على بركة الله. راح نحطو الزبدة تكون طارية، كوني حطيتيها في المطبخ باش تساعدك، ونضيف عليها البيض اللي حابه دير نصف 250 بزوج بيضات، تنقص الكميه اللي عطيت لها انايا. البيضه الثالثه، البيضه الرابعه. راح نطلع بالباتر ولا بالبيتخا ولا بيدك مليح حتى تحصلي على كريم. ضيفي لها نصف كأس سكر عادي تاع القهوة ونصف كأس زيت، رشة ملح باش يعطيك هذاك الطعم تاع الليمون. ولهنا العصير تاع ليمونة كبيرة ولا ليمونتين، مبشور حبة ليمون. ونعاود نطلع الكل مع بعض. بعد ما نتحصلوا على هذيك الكريمة نبداو نضيفوا في المايزينا ولا النشا تاعنا بالعقل. الان راح نستعمل يدي، نضيف باكي تاع الخميره ونبدا نجمع بالفارينه حتى نتحصل على عجينه طريه. نغطيها نحطها ترتاح، نبدا نطبع الشكل اللي تختاريه. انا اخترت لهنا قلوب. نحطوه في الفرن درجه الحراره 180 حتى تدي اللون الذهبي. من تحت برك، من فوق لا داعي. والسمك يكون شويه عالي 1 سنتيم. الان راح نجيبو عصير ليمون والسكر الرطب. السكر ماذا بيك تقسميه على 3 خطرات. تحطي الكاطو تاعك في العصير تاع الليمون. اللي ما بغاتش الحموضيه ذوك تاع الكاطو تقدر تستبدلو بماء ورد. لهنايا نحطوه في هذاك، ومن بعد نحط في الليمون ونضيفوه في السكر الرطب. من الاحسن انك ديري 3 مرات باش يجي الكاطو تاعك ملبس مليح بهذا الشكل. هاي ليك الحبة كيفاه تجي، يعني الذوق تاعو البنات لا يقاوم، خاصة عشاق الليمون يجي رائع جدا بهذا الشكل. والآن راح نزين في أوراق، في صحون ورقية، ونقدموه. ونتمنى يكون نال إعجابكم، والسلام عليكم.